ترارا ترارا. ايه انا ده فينك؟ خلاص نازله اهو. طب يلا انا كمان نازل اهو خلاص. على فكره انا هوصل اسرع منك عشان انا اقرب يعني. طب ما تتاخرش انت بس. ماشي. سلام. ترارا. هو انت ناوي تروح تقول لها؟ ايوه هقول لها. انت عرفت منين اساسا؟ ايه المشكله ان انا اقول لها؟ يعني انت واثق من القرار ده؟ اكيد واثق. وايه اللي مخليك واثق بقى؟ عشان احنا صحاب بقالنا كتير قوي، وبعدين كل حاجه بتقول ان المفروض لازم اقول لها. فين الازمه؟ الازمه انك انت بتحبها. هو الحب بقى ازمه دلوقتي؟ عشان الحب بيعمي. هو انت كل مره تخليه يتاخر كده ويسمع كلمتين منهمش لازمه؟ ما تسيبه ينزل. مش احسن ما اوديه في 60 داهيه؟ انا مش عايز خناق بينكم انتوا الاتنين دلوقتي، مش وقته خالص. بص انا مش عايز احبطك، بس انا عايزك تتوقع الاسوأ عشان لو حصل ما تزعلش. الاسوأ انك انت في حياتي. اكيد بتحبني، وبعدين هو انا ما اتحبش يعني ولا ايه؟ وبعدين كل تصرفاتها بتقول ان هي بتحبني. عامة انا هعترف لها واللي يحصل يحصل يعني. وحياة ربنا انا عارفه من زمان ان انت مجنون وبتكلم نفسك. لا انا كنت بتمرن كده على مشهد بس. لا والله. انت عامله ايه؟ انا كويسه، انت عامل ايه؟ كله حلو. على فكره انا كنت عايز اقول لك على حاجه بس استنيت لحد ما نتقابل يعني. انا اللي عايزاك في موضوع مهم جدا. بجد؟ نهزر معاك ولا ايه؟ يلا عشان ندخل. يلا بينا. يلا. يلا قولي. لا قول انت الاول. بس انا عايز اسمع منك انت الاول. لا انا رغايه وهطول في الكلام، قول انت الاول بعد كده انا هتكلم. طب ايه رايك تخلصي بقى عشان ما نعليش صوتنا في المكان؟ لا والله. وايه كمان؟ يلا معلش قولي. انت عارف ان انت اقرب حد ليا صح؟ صح. وعشان انت اقرب حد ليا عارف كويس قوي ان انا انسانه بتعرف تتكلم كويس. بربند. بس انت عارف برضو ان انا لما بتوتر مش بعرف اتكلم. بتبقي لابخه وما بتعرفيش تقولي جملتين على بعض، فاهمك. وده عشان انت عارفني اكتر من نفسي. حافظك. حلو. حلو. لا مش حلو. مش حلو فعلا، مش حلو. انا هقول لك ليه مش حلو. ليه مش حلو؟ عشان انا لما بتوتر مش ببقى فاهمه نفسي، فانا جاي البني ادم المفروض انه فاهمني اكتر من نفسي، عشان انت تقولي بقى اطلع انا الكلام اللي انا مش فاهماه وانت ترتبه. مش محتاجه المقدمه دي كلها ام كلثوم، اخلصي كلنا عايزين نعرف في ايه. انا هخش في الموضوع. خشي. هخش في الموضوع. خشي يا ستي. عارف لما تبقى واخد قرار معين في حاجه معينه في حياتك وتبقى واثق ان انت فجاه كل اللي انت فاهمه ان انت بتبقى مبسوط قوي وهو موجود. هو مش شرط اصلا يبقى موجود، ساعات بس مجرد ان حد قاعد بيجيب سيرته بيخليني بلهاء وهاديه. انت فاهم حاجه؟ انا فاهمك جدا على فكره وحاسس بكل كلمه انت بتقوليها. والله العظيم انا كنت واثقه ان انت هتفهمني. ايوه انا حافظك. عمر، انا بحب اسامه. عمر انت معايا؟ معاكي. بس اللي انا مش عارفه هو ده حصل امتى وازاي وليه. ايه ده؟ ما هو انا عشان ما اعرفش حصل امتى وازاي جاي بتكلم معاك. وبعدين انت هتستهبل، ما اكيد كان باين عليا اي حاجه يعني. لا ما كانش باين، وبعدين انا مش عارف انت ليه سايبه الدنيا كلها وجايه تتكلمي معايا في حاجه زي ممكن كده. السجاير دي عشان الدكتور قايل لك تبطل. ثانيه واحده بس، ثانيه واحده. كملي. انا جاي بقول لك انت عشان المفروض ان انت صاحبي وصاحبه في نفس الوقت، ف اكيد يعني انت هتقول لي اعمل ايه. تعملي ايه في ايه؟ انا ساعات بحس ان هو مستلطفني وبيعاملني معامله خاصه غير اي بنت، وساعات تانية بحس ان انا عادي يعني زي اي واحده بالنسبه له، فما ببقاش فاهمه مشاعره. هو مش قايل لك اي حاجه يعني؟ ما اتكلمش وفضفض معاك قال لك انه حاسس حاجه ناحيتي؟ لا ما اعرفش. هو حتى ما جابليش سيره عن الموضوع ده. بس اكيد بيحبني. مش هيحبني ليه يعني؟ عمر بصراحه هو انا ما اتحبش؟ لا تتحب. انت عايزه ايه دلوقتي؟ انا مش فاهم برضه. عايزاك تساعدني يعني، حتى لو مش معجب بيا هو حكي لك ان هو في مشاعر ناحيه اي واحده تانية غيري؟ ما انا ما اعرفش. يعني ايه ما تعرفش؟ هو كل حاجه ما اعرفش ما هو صاحبك يعني اكيد قايل لك اي ما حاجه. انا ما اعرفش اذا كان مصاحب ولا لا قبل كده، ما سالتوش عن حياته. وانت متعصب عليا ليه دلوقتي؟ انا مش متعصب. لا ما هو واضح. على العموم بقى ما تفتحش معاه كلام في الموضوع خالص، وهو لو حس بحاجه ناحيتي هيجي يبين لي لوحده، وعشان لو لا ما نخسرش بعض وما نبقاش صحاب تاني. انتوا فعلا مش هتبقوا صحاب بعد كده. وانا مش عايزه كده، انا خايفه اتصد. الموضوع ساعتها هيبقى سخيف قوي. تخيل تحب انسان من طرف واحد ويطلع في الاخر ولا شايفك ولا حاسس بيك اصلا. فاهمك. انا كمان على فكره كنت عايز اقول لك على حاجه. اصح حقك عليا، نسيت اسالك. من فتره كده انا حبيت حد. وده وقت استظراف يعني انت بتردها لي؟ ده بجد. بس للاسف ما كملناش. لا والله. وما كملتوش ليه بقى يا استاذ؟ شافتني ان انا صاحب جدع واخ سند، بس عمرها ما شافتني ان انا حبيبها. هي الدنيا كده، تحب اللي ما يحبكش وما تحبش اللي يحبك. طب مش ممكن انت تكون شخص مش مناسب بالنسبه لها مثلا؟ بالعكس، كل حاجه كانت بتقول ان هي المفروض بتحبني. كل حاجه كنا بنبقى زي بعض فيها، الحاجات اللي بنتشارك فيها كانت كتيره جدا، كانت حلوه كده وضحكتها زيك بالظبط. عمر هو انت بتتكلم بجد؟ انا فاكراك كل ده بتسركز. لا بجد. انت حبيت بجد؟ انا عمري ما حبيت حد زي ما قلبي حبها. لا هو بغض النظر عن ان احنا لينا حساب ان انت ما حكيتليش اي حاجه عن الموضوع ده قبل كده، بس هو انت عامل في نفسك كده ليه ومتضايق ليه؟ هي الخسرانه كده كده. عمر اي حد في الدنيا يتمنى ان انت تحبه الحب ده كله. الا اللي قلبي اختارها.
انت كويس صح؟ انا كويس الحمد لله. ايه ده؟ اسامه، هو انت قايل اسامه يجي؟ لا ما قلتلوش يجي، بس دي حاجه كويسه. انا هروح بقى، ولما اروح كده بكلمك. تروح ايه يا ابني؟ ده احنا لسه هنقعد ونجيب اكل. عشان تعبان شويه بس كده، فهروح. ايوه بس انت لسه ما خلصتش كلامك معايا، انت كنت هتقول حاجات تاني. لا خلصت. يلا يا ابني احنا سلام. لسه هنقعد. ماله ده؟ وقتها حسيت بإحساس صعب أول مرة أحسه في حياتي. كان الدنيا اسودت في وشي، وكان السؤال الوحيد اللي في دماغي: ليه ما نتحبش من اللي بنحبهم؟ بس ساعات الواحد بيحلم كده وبيشطح بأحلامه، وللأسف بيصدقها. أنا بس للأسف كان نفسي كل حاجة تحصل زي ما بتمنى. أنا حبيتها من كل قلبي، وكان نفسي إن هي تبادلني نفس الحب، بس هي للأسف ما حبتنيش أنا. انت من حقك ان انت تحلم وتتمنى كمان كل اللي انت عايزه، بس كمان من حق الطرف التاني تكون له احلامه الخاصة بيه اللي هي مش شرط تبقى نفس احلامك. ليه بجد؟ كل حاجة كانت بتقول إن المفروض ده يحصل، كلامها وتصرفاتها وطريقتها، حتى الحاجات اللي كنا بنشبه بعض فيها كانت بتقول إن هي بتحبني. طب مش يمكن انت فهمت غلط؟ أكيد لأ. اوقات كتير بيكون الحب من طرف واحد، وكل المشاعر اللي انت شايفها في عين الطرف التاني هي انعكاس لمشاعرك انت، مش هو. حتى لو كل تصرفاتها بتقول إن هي بتحبني، عشان انت حبيتها واتعلقت بيها، فكنت بتحاول تقنع نفسك ان هي كمان بتحبك. الفكرة كلها إنك أنت بتبقى باني حياتك على وجود شخص، وفجأة الشخص ده ما يبقاش موجود بسبب إن هو مش بيبادلك نفس الحب. انا مقدرة مشاعرك جدا وفاهمة كويس انت حاسس بايه، بس كمان ما كانش في حاجة تانية في ايدك تقدر تعملها. انت عملت كل اللي عليك علشان انت ما ترجعش تندم وتقول انك قصرت في حاجة. بالعكس، أنا ندمان على كل لحظة ضيعتها في حب الشخص ما حبنيش، بس برضه في نفس الوقت خايف أدخل حد حياتي نظلمه بسبب إن أنا لسه بحبها. قبل ما تحب حد تاني وتبني حياتك على وجوده، انت في الاول لازم تحب نفسك، تفهمها، تقدرها، تبني حياتك ومستقبلك عليك انت مش على اي حد، ومش هتظلم حد. ولما تحب حد وهو ما يحسش بحبك مش هيفرق معاك خالص، هتنساه بمنتهى السهولة وبمزاجك.